السلام عليكم. دونك نكملو داكشي اللي كنا بدينا في الفيديو الاول. دونك كنا طرقنا بانه نشوفو واش لا فونكسيون اي كونتينيو ا دروات، لقيناها ني با كونتينيو ا دروات، خرجت لينا بلس لانفيني، وقلنا لا فونكسيون ني با كونتينيو ا دروات اون ان. بقات لينا نشوفو واش الي كونتينيو ا غوش. عندنا هنا اكس انفيريور ستريكتومون 1، يعني لي زيكس جاو ا غوش دو 1 في هاد الانترفال هذا et au moins l'infini 1, donc on va travailler avec la fonction de g de x est égal à x moins racine de x sur x moins 1. Alors, la fonction est continue à gauche. Je vais dire, la limite de x tend vers 1 moins de g de x. Je vais dire la limite de x tend vers un moins de x moins racine de x sur x moins 1. Ça ferait تتساوي. علاش خدمنا بهادي؟ لان اكس انفيريور 1 هي اغوش. هاي قلنا في الفيديو اللي قبل، قلنا اكس انفيريور 1 بالانترفال هي موان لانفيني واحد، يعني لي زيكس كي سو تروف اغوش دو 1 كاينين في هاد الانترفال. دونك ليميت ديال اكس طون فيغ 1 موان، هنا عوضنا مباشرة غادي نلقاو واحد ناقص واحد على واحد ناقص واحد، غنلقاو زيرو سيغ زيرو فورما ديتيرميني. دونك عندنا واحد لا راسين هنا، شنو غادي نديرو؟ غنضربو في كونجوغي. دونك هنا عندنا اكس موان راسين دو اكس فاكتور اكس بلس راسين دو اكس سور اكس موان 1 بلي بارونتيز منساهمش فاكتور اكس بلس راسين دو اكس. الوغ غتعطينا هنا الليميت ديال اكس طون فيغ 1 موان identité remarquable, x au carré moins racine de x au carré, il y a x. Facteur x moins 1, facteur x plus racine de x. Très bien. Donc le problème qui se pose là, on voit avec x moins 1. x moins 1. Ça simplifie x moins 1 mais x moins 1, من nominateur et dénominateur. كيفاش غنخرجوا x moins 1 من x au carré moins x. باش غنخرجوها؟ كيفاش غنخرجوها من x au carré moins x؟ غادي نعملو ب x. دونك لا عملنا ب x غتبقى لنا x moins 1 فاكتور x moins 1 فاكتور x plus racine de x. On simplifie de x moins 1 اللي في النوميناتور مع x moins 1 اللي في الدينوميناتور، غتبقى لينا ليميت ديال x tend vers 1 موان ديال x sur x plus racine de x. دونك غنعوضو بواحد، واحد بلس راسين دو واحد، راسين دو واحد هي واحد، 1 sur 2 هي 1 sur 2. دونك 1 sur 2 هي f de pardon ماشي f c'est g de 1. Donc la fonction g est contenue à gauche en 1. Donc لقيناها continue à gauche en 1 ولقيناها n'est pas continue à droite. Donc conclusion, شنو نقدروا نقولوا؟ puisque la limite يعني puisque elle est continue à gauche et n'est pas continue à droite, donc elle n'est pas continue en 1. اللي سولك واش elle est continue en 1 n'est pas continue. علاش؟ لان لقيناها continue à droite pardon لقيناها continue à gauche و discontinue à droite, donc n'est pas continue en 1. بصفة عامة en 1 n'est pas continue. ندوزو للسؤال اللي تطرح السؤال 4 اللي عندنا هنا. Quatrième question. Étudier la dérivabilité de f à droite en 0. أنا تنعاود نأكد لكم هنا à droite en 0 غير exemple. Étudier la dérivabilité en un point. يعني بصفة عامة en un point. شنو تنديرو؟ étudier la dérivabilité تمشيو نحسبو بحال دابا قالوا لنا étudier la dérivabilité à droite en 0. غنمشيو نحسبو la limite ديال x tend vers 0 à droite en 0 يعني 0 plus ديال f de x moins f de 0 sur x moins 0. كون قالوا لنا هنا étudier la dérivabilité de f à droite en 1 في واحد à droite في واحد، غندير ليميت ديال x tend vers واحد plus ديال f de x moins f de 1 sur x moins 1. إلا حسبنا هاد لا ليميت هادي و f de 0 راه غادي نمشيو نعوضو ليماج ديال 0 غادي نحسبوها ونعوضو عنها. إلا حسبنا لا ليميت ديال هادي
ولقيناها تتساوي واحد لو نومبر نسميه ال، واحد لو نومبر كي ابارتيان ا ار. في هاد الحالة تنقولو لا فونكسيون f est dérivable à droite en 0. لقينا هاد ان نومبر كيما بغا يكون هداك لو نومبر تيتسمى لو نومبر ديريفي ديال f de x à droite en 0. هادي تيتسمى لو نومبر ديريفي. اي عدد لقيناه غنقولو لا فونكسيون ديريفابل. متفقين؟ مزيان. وهاد ال راه تيتسمى هو اف بريم لو نومبر ديريفي ديال 0، هو اف بريم ديال 0. هاد ال هاد العدد الا خرج لينا واحد اولا جوج اولا ناقص واحد اولا ناقص 3 تنسميوه لو نومبر ديريفي، راه هو اف بريم ديال 0. ولا قالوا لينا عطيوني لانتربريتاسيون غرافيك، انتربريتاسيون ديال هاد الريزولتا، l'interprétation de ce résultat, c'est de f admet une demi-tangente. Demi-tangente. Elle est demi-tangente parce que nous avons à droite. Demi-tangente d'équation. L'équation est y تساوي f prime de 0. شكون هي f prime de 0 هي ديك الريزولتا اللي خرجت فاكتور x moins 0 plus f de 0 à droite en 0. يعني هاد f prime de 0 هاد الريزولتا نفرضو مثلا خرجت هاد الريزولتا خرجت واحد، غدير هنا واحد فاكتور x moins 0 plus ليماج ديال زيرو. ليماج ديال زيرو راه كنتي حسبتيها، راه تكون حسبتيها. شوفوا شنو خرجت لك، واش واحد ولا جوج ولا اللي كان. المهم هذا تتعوضوا بهذاك لو نومبر ال هو هذا، وهنا تدير اكس موان زيرو. اكس موان زيرو راه هي اكس بلس اف دو زيرو. صافي هذه هي الانتربريتاسيون. اجيو نشوفوا الحاله لما خرجتش ال، خرجت بلس لانفيني ولا موان لانفيني. يعني حسبتي الليميت ديال اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو sur x moins 0. وخرجت par exemple خرجت plus l'infini. Alors تنأكد ليك راه تنخرجو لا كيسيون étudier la dérivabilité à droite en 0. لا خرجت plus l'infini ولا moins l'infini، يا plus يا moins. شنو تدير؟ تتقول في هذه الحالة لا خرجت l'infini تتقول سي la fonction n'est pas dérivable. n'est pas dérivable. Fin n'est pas dérivable. À droite, en 0. متفقين؟ يعني n'est pas dérivable لأن خرجت لانفيني. كون خرجت عدد كيما بغا يكون نقولو ديريفابل. ماشي ولا بدا يخرج ليماج ديال هذاك العدد، أي عدد. ألوغ هنايا خرجت لانفيني نقولو n'est pas dérivable. في الانتربريتاسيون نطلبوها لينا. انتربريتاسيون غنقولو هنا C de F admet une demi-tangente verticale dirigée vers هنا كاين مشكل. dirigée يا إما غتكون vers le haut ولا vers le bas. هذيك vers le haut ولا vers le bas اش نديرو؟ نشدو هاد لو سين ديال زيرو، يعني الا كانت زيرو بلس اولا زيرو موان، يعني ا دغوات ولا ا غوش. بحال دابا هنا بلس، البلس تنضربو في البلس. الا كانت خرجتنا بلس لانفيني، البلس في البلس غنقولو بلس يعني vers le haut. البلس في الموان غتخرج لنا موان vers le bas. بحال هكا باغ اكزومبل، بحال دابا الليميت حسبتي الليميت ديال اكس طون فيغ زيرو بلس ديال اف دو اكس موان اف دو زيرو سور اكس موان زيرو، خرجت لك موان لانفيني. دونك هنا بلس في الموان غتقول فيغ لو با. كانت بلس غتحيد هاد غتقول فيغ لو هو. كانت هنا موان وهنا خرجت لك موان، الموان في الموان بلس غتقول فيغ لو هو. كانت موان وخرجت لك بلس
moins في البلوس غتقول vers le bas صافي متفقين يعني تدير برودوي ديال هاد لي سين هادو الموان في الموان بلوس الا خرجت بلوس vers le haut خرجت لك موان vers le bas الا درتي مثلا هنا بلوس في الموان لقيتيها موان vers le bas صافي vers le bas اولا vers le haut à droite ديال هذاك لو نومبر à droite en 0 هذه هي l'interprétation. دونك حنا جاوبنا على هذا السؤال étudier la dérivabilité de f à droite تقدر تخرج لك ديريفابل تقدر تخرج لك ني با ديريفابل و l'interprétation interpréter le résultat graphiquement راه هي ديك اللي كنت نقول ديال demi tangente راه هي اللي كنا تنشرحها. ندوزو ل 5e question montrer que l'équation f de x est égale à 0 admet une solution unique alpha sur l'intervalle AP. هذا السؤال يقدروا يعطيوه لكم هذا ديال théorème des valeurs intermédiaires montrer que l'équation f de x admet une solution unique يعني حل وحيد الفا. شنو غادي دير sur ديك الانترفال AP؟ اول حاجه باش نجاوبوا على هذا السؤال غادي تقول له هنا واحد القضيه غتجبدها ثلاثه الحاجات غتجبدهم في هذا السؤال. غتقول لي f est une fonction continue sur l'intervalle AP وتسد هذاك AP ديرهم ديكروشي فيرمي تردو فيرمي صافي. ثاني حاجه يعني ها هي الشرط الاول انك تقول له f est une fonction continue sur l'intervalle AP. الشرط الثاني تقول لي f est une fonction monotone sur l'intervalle AP. شنو هي مونوتون؟ يعني هنا ماشي مشكل تخليه محلول f est une fonction monotone sur l'intervalle AP يعني يا croissante يا strictement croissante يا strictement décroissante. باش نعرفها انا واش croissante ولا décroissante من الطابلو دو فارياسيون اللي درتي فهاديك الانترفال. بحال دابا مثلا عندك هنايا موان انفيني هنا بلوس لانفيني اولا زيرو نخليوها زيرو زيرو بلوس لانفيني وهنا عندك واحد هنا لقيتي بلوس هنا موان هنا اف بريم دو اكس هنا اف دو اكس هنا عندك ديكرواسونت هنا عندك كرواسونت. دونك هنا قال لك الانترفال اللي اختار لك مثلا واحد جوج هاد الانترفال هذا واحد جوج الانترفال واحد جوج. دونك في الانترفال واحد جوج شنو عندك لا مونوتوني عندك ستريكتومون كرواسونت. دونك غتقول له هنا f est une fonction continue sur l'intervalle AP اللي هو واحد جوج وتقول له f est une fonction monotone يعني strictement croissante sur l'intervalle AP. بقى لك الشرط الاخير هادشي ما ترسموش هذا راه قلت لك مثال انا قلت لك تقول له مونوتون يعني ستريكتومون كرواسونت من غتفيريفي الطابلو ولا لا فارياسيون اللي درتي غتعرف منها واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. والشرط الثالث هو تمشي تحسب اف دو ان شحال تساوي يعني اف دو ا في ليكزامبل عندنا واحد وجوج يعني هنايا غتحسب اف دو ان وتحسب اف دو دو ماشي ولا بدا تكون ان و دو عندك راه تنهضر على هاد النقاط ا و بي يعني تحسب اف دو ا و اف دو بي. هنا عندنا في ليكزامبل اف دو ان و اف دو دو وحده غتلقاها بوزيتيف وحده غتلقاها نيجاتيف يا اما تلقى هادي اللي نيجاتيف يا اما هادي بوزيتيف اولا العكس تلقى هادي نورمالمون هنا الا كانت كرواسونت غتكون هادي نيجاتيف وهادي غادي تكون بوزيتيف. المهم وحده فيهم بوزيتيف وحده نيجاتيف غتقول لي دونك اف دو 1 فوا اف دو 2 انفيريور ا 0 صافي. وحده فيهم غتلقاها موجبه وحده سالبه ماشي المهم انك تلقى الاولى موجبه والثانيه سالبه. الوغ وتجي هنا تقول لي دابخي théorème des valeurs intermédiaires l'équation f de x est égal à 0 admet une solution unique ما تنساش هاد كلمة unique alpha appartient لهداك الانترفال اللي عطاك واش اللي AP هداك الانترفال AP. ما تنساش تقول لي هاد الجملة هادي. نشوفو 6ème question montrer que f seconde مثلا هنا مثلا قالك montrer que f seconde تساوي هادي هاد لا فالور ومن بعد قالك déduire que c de f admet un point d'inflexion i
دو كوردوني مثلا، دو كوردوني يحدد لك هو. شوف واش غادي يحدد لك لي كوردوني ديالهم. هو اكسبونسيال مثلا هنا 3 على 2 وهنا اف ديال اكسبونسيال ديال 3 على 2 نتا تحسبو مثلا. دونك مونطري كو اف سكوند تتساوي هادي، وتيتبع لك بهذا السؤال هذا حسب اف سكوند، وتيتبع لك بهذا السؤال تيقول لك ديدوير كو سي دو اف ادمي ان بوين دانفليكسيون. يعني غير تيقول لك حسب مونطري اف سكوند تيتبعك بهاد لا كيسيون ديال ديدوير كو سي ادمي ان بوين دانفليكسيون. اشنو تدير؟ اول حاجه غادي تحسب اف سكوند. ها انت حسبتي اف سكوند مزيان. حنا حسبنا اف سكوند لقيناها 1 sur x au carré facteur 2 ln de x moins 3. هنا quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. وغادي تكون عندك هادي. الوغ من بعد انت تعرف كيفاش تحسب هاد اف سكوند. شنو كيفاش نحسبوها؟ تنشدو اف بريم دو اكس اللي خرجت لينا، تنعاودو نديرو ليها الديريفي وتتولي اف سكوند. باش نبقاو هاد النتيجه تنشدو اف بريم تنعاودو نديرو لها الديريفي وتتخرج لنا اف سكوند صافي. من بعد ملي تتخرج هاد اف سكوند ديدوير كو سي دو اف ادمي ان بوين دانفليكسيون. كيفاش تخرج بوين دانفليكسيون؟ اجي نشوفو التعريف ديال بوين دانفليكسيون. شنو هو بوين دانفليكسيون؟ هو لو بوين où la fonction f مثلا s'annule et change de signe. يعني هي هذيك النقطة فين تتنعدم فيها اف سكوند وتتغير فيها الإشارة ديالها. كيفاش؟ يعني بمثال بحال هكا. يعني هنا اف سكوند، هنا مثلا هنا زيرو هنا بلوس لانفيني. هاد لو بوين ا فين سانول اف سكوند سانول وتتغير الإشارة ديالها باغ اكزومبل هنا بلوس وهنا موان. هاد لو بوين هذا تيتسمى بوين دانفليكسيون. إذا كيفاش غنلقاو هاد البوين دانفليكسيون؟ غادي نخدمو بهداك المثال اللي عطيتكم. لقينا هنا اف سكوند ديال اكس هي 1 sur x au carré facteur 2 ln de x moins 3. Donc هنا خصنا étudier le signe بعدا ديال اف سكوند ونشوفو و سانول. غتجي هنا غادي تلاحظ معايا هاد لا فونكسيون هادي ان هاد لو تيرم هذا 1 sur x au carré راه بوزيتيف. دونك شكون تيتحكم لينا في الاشاره ديال اف سكوند؟ هو 2 ln de x moins 3. هو 2 ln de x moins 3. غنجي نقول هنا لو سين de f seconde est celui de 2 ln de x moins 3. من بعد قلنا دابا الإشارة ديال f seconde راه هي الإشارة ديال 2 ln de x moins 3 car 1 sur x au carré est strictement positif. الوغ إمتى غادي تكون عندنا باغ اكزومبل، يعني إمتى تكون عندنا مجابهة هاد f seconde؟ ملي تكون 2 ln de x moins 3 بوزيتيف. وإمتى غتكون عندنا نيجاتيف؟ ملي تكون 2 ln de x moins 3 نيجاتيف. يعني خصنا نعرفو إمتى نيجاتيف وإمتى بوزيتيف. شنو تنديرو؟ تنديرو هاد الطريقة هادي. تنبدا نقول f seconde ديال x supérieur ou égal à 0 équivalent 2 ln de x moins 3 حتى هي تكون كبر من 0 équivalent 2 ln de x supérieur à 3 équivalent à ln de x supérieur à 3 sur 2. باش نحيدو ln تندخلو l'exponentiel. Donc exponentiel ديال ln de x supérieur égal à مننساش انا ندخل l'exponentiel ديال 3 sur 2. هاد l'exponentiel مع ln تنحيدوه تيتختزل. دونك تيبقى x supérieur à exponentiel 3 sur 2. دونك f seconde إمتى كبر من الصفر؟ من تكون x supérieur à 3 sur 2. يعني هنا بحال هكا غنسمي مثلا هنا f seconde ديال x. هنا عندنا x الانترفال دومين ديفينيسيون عندنا هو 0 بلس لانفيني. هنا عندنا اكسبو ديال 3 sur 2. هنا راه كاين ايكال يعني تتساوي 0 لاخاطش كاين ايكال هانتوما. دونك ملي تكون x كبر من اكسبو تكون x كبر غتكون f seconde
غتكون حتى هي بوزيتيف. دونك هنا ملي تكون اكس كبر من اكسبو ديال 3 دومي راه غيكون اف سكوند تكون بوزيتيف. الوغ سي با لا بين باش تعاود هادشي كامل وتعرف هنا اشاره اش تكون، راه لوجيكمون غادي تكون هنا اش غادي تكون، راه غتكون نيجاتيف لانك لقيتيها بوزيتيف في هاد الكوتي، دونك راه غتكون نيجاتيف في الكوتي الاخر. بغيتي تعاود هاد المراحل هادو عاودهم، بلاش ما تعاودهم صافي درتي بلوس هنا صافي دير الموان في لوطخ كوتي. دونك هاد لو بوين هذا ou s'annule f seconde ou change de signe qui تسمى point d'inflexion. Donc le point نسميها انا اي، لا سماوه ليا في التمرين شي سميه نعطيهم هذيك السميه، سماوش نسميها انا اي. لو بوين اي اكسبو ديال 3 دومي و ليماج ديالو اكسبو ديال 3 دومي est un point d'inflexion. Est un point d'inflexion. صافي est un point d'inflexion. والسلام عليكم. سالينا هذا السؤال. بقى لينا واحد السؤال 7 يقدر يقول لك هنا calculer f seconde et étudier la concavité. Étudier la concavité. Calculer f seconde et étudier la concavité. لا توك بحال هذا السؤال هذا راه نفس الخطوات اللي درنا هنا. تنكالكولو اف سكوند بحال مثلا خرجت لينا هادي لا فالور، من بعد تنشوفو واش كاين شي بوين دانفليكسيون بحال هاد الطريقه، تنشوفو واش كاين شي بوين دانفليكسيون، يعني تناخدو اف سكوند هي هادي وتنشوفو الاشاره ديالها ولقينا الاشاره ديالها هي هادي، غير هنا ما تنحبسوش، تندير هاد الجدول هذا وتنضيف عليه اشنو غنضيف عليه. دابا انا السؤال اتيدي لا كونكافيتي، يعني تندير نفس الخطوات غير هنا ما تنحبسش، هنا تنزيد واحد الخطوه اللي هي تنعاود بحال هاد الجدول هذا، بحال هاد الجدول ها هو نعاودو اكس هنا زيرو، هنا اكسبو ديال 3 سور 2، هنا بلوس لانفيني، هنا بلوس، هنا موان، وهنا تنكتب اف سكوند ديال اكس، هنا لا كونكافيتي، هنا الموان كونكاف، وهنا كونفكس، وهنا تندير واحد تريونغل بحال هكا ونكتب ليه بوان دانفليكسيون اللي هو اي اكسبو 3 دومي اف ديال اكسبو 3 دومي. صافي هذا هو الطابلو، هذه هي لا كونكافيتي، يعني نفس الخدمه اللي درنا قبيله غنزيد ليها هاد الطابلو هذا. واش دائما تيكون هنايا كونكاف كونفكس؟ لا، على حسب الاشاره ديال اف سكوند. بحال دابا مثلا كون خرجت لينا اف سكوند، خرجت لينا مثلا x plus 1 sur x au carré. وهنا quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. Voyez هنا أن le signe ديال f seconde il est positif لأن النوميناتور بوزيتيف والدينوميناتور بوزيتيف. دونك هنا ما غاديش يكون عندنا بوان دانفليكسيون، غادي نقولو لهم f seconde راه supérieur strictement à 0 quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. متفقين؟ يعني هنايا مي غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف غنجي نقول ليه ملي يقول لي السؤال ايتودي لا كونكافيتي غندير اف سكوند، غندير اف سكوند ديال اكس ندير 0 بلس لانفيني، ندير هنايا بلس لان ستريكتومون بوزيتيف، ونجي هنا لا كونكافيتي وندير ليهم كونفكس بحال هكا كونفكس. تكتبها بغيتي تكتبها ما كتبتيهاش، المهم دير هاد لو سين هكا. صافي هادشي اللي كاين، ونحبسوا هاد الفيديو تنتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الثالث والاخير ان شاء الله. السلام عليكم.